في منطقة حارة حريك، إحدى الشرايين الحيوية للضاحية الجنوبية لبيروت، تستوقفك دجاجة بيضاء تبتسم للجميع وترمز لأطيب فروج. أطيب فروج شعار يثبت الثقة المطلقة لأصحاب هذا المشروع بالنجاح غير المنقطع، والتي يعكسها الإقبال الكبير للزبائن بشكل يومي، حيث تتوفر الأجواء المناسبة للعائلات والرفاق من أجل الاجتماع على سفرة واحدة داخل المطعم، أو حتى الجلوس في الهواء الطلق في التراس الخارجي. مطعم كتير مرتب، أكله نظيف وطازة وبسرعة، يعني بتطلبي أوان بيجي الطلب على الطاولة، وحلوة قعدة التراس بالهوايات وهوا نظيف. وبحب اجي دايما كل اخر جمعة، بحب اجي نتعشى هون انا ومرتي. نحن بنجي على مطعم اطيب فروج لانه خدمتهم دايما مميزة، بيمتازوا بالكرم وبالفروج الطيب، وعندهم افضل الاسعار، ومثل ما انك شايف اجواء عائلية، ودايما نحن عندهم يعني كل weekend نحن بالمحل. ليس صدفة أن تلتقي الرياضي الشهير جمال الحاج داخل المطعم، فهو زبون دائم يبحث عن الغذاء السليم الخفيف على الجيبة على حد وصفه. خيارنا هون ليه؟ لأنه الأكل طيب ونظيف بزمن هلأ الفساد بالغذاء، الخدمة منيحة، القعدة كثير مريحة، فهذه العوامل كلها متوفرة بأطيب فروج، فبالتالي هذا بخلينا نجي على طول لهون ونكون مرتاحين بالقعدة. الأكل الطيب والنظيف والخفيف على الجيبة كمان. ناهيك عن وضع النظافة والجودة في سلم أولوياتها، تبرز الخدمة السريعة والمعاملة اللائقة للإدارة والموظفين مع كل الرواد، وتوفير مقومات الراحة لهم صغارا كانوا أم كبارا. نحن مطعم أطيب فروج لنا 6 سنين بالضاحية، تحديدا بالشارع العريض. أكيد مثل ما الكل بيعرف نحن عندنا صالتين كبار وعندنا دليفري. أكيد ما في شك إنه أكلنا طازة وحلال. بنقدم كل أنواع الدجاج، من شاورما لبروستد ل crispy، فروج على الفحم، فروج مسحب تكة، بالإضافة إلى الرز البرياني والرز الأصفر مع أي طبق من الأطباق. هذه العائلة الآتية من بعلبك قاصدة المطعم تثبت مقولة أطيب فروج أو لا أحد. من البقاع بنيجي على بيروت على الضاحية بس لنتغدى عند أطيب فروج، لأنه فعلا اسم على مسمى، فعلا أطيب فروج. أما تلك الشابة فتختصر حكاية أطيب فروج بكلمتين: إذا دقت علقت. مثل ما بيقولوا إذا دقت علقت. خدمة سريعة، الأجواء كتير حلوة، يعني بتكوني ناطرة أكل بس ما بتحسي حالك ناطرة أكل، في عالم بتتروحن مثل ما بيقولوا فيهم. تعددت المميزات والنتيجة واحدة: أطيب لقمة وأطيب فروج. أطيب فروج. من الضاحية الجنوبية لبيروت، بتول عبد الله، هادي العسل، بنت جبيل .org.